مساء الخير للجميع. شرف كبير أن نلتقي في هذا المقام، مقام فعل خلاق يعتز به. نعم إخوتي، في البدء نهنئكم على نجاح مؤتمركم تحضيراً وإعداداً ونتائج. أجل نقف اليوم أمام جملة من الحقائق العنيدة التي تؤكد بنضالاتكم التي تجترحونها مع طالع كل يوم وفي نهاية كل عام، وهذا ما شهدناه في نتائج مؤتمركم الذي حقق إنجازاً كبيراً تمثل في تحرير مجاهدي أشرف. نعم، بفعل جهودكم ونضالاتكم. إخوتي، إننا في هذا المقام إذ نؤكد على حقيقة عنيدة تطرق لها إخوتي ومن سبقوني بالحديث على ما يعنيه التدخل الإيراني في المنطقة والإقليم، ونحن بفلسطين اكتوينا بنيران هذا التدخل من خلال الدعم والإسناد للانقسام البشع الذي عاشه وطننا الغالي في قطاع غزة عام 2007. وما الشعارات التي ترفع هناك على نحو يوم القدس وسواها سوى ذرا للرماد بالعيون، وتأكيدا على أنها خدمة لأجندات لا علاقة لها بفلسطين. فأيا كانت أهداف النظام من تمدده وتورطه في دول المحيط، في اليمن، في سوريا والعراق والبحرين، ومحاولاته في الأردن ومصر وتونس، تؤكد أنها تعبيراً عن حقيقة الأزمة التي يعيشها هذا النظام. أما التغيير ومهمته فهي مهمة بالدرجة الأولى، منوطة بالشعب الإيراني وقواه المناضلة، المقاومة الإيرانية، وفي طليعتها منظمة مجاهدي خلق. هذه المنظمة التي تربطنا كفلسطينيين بها علاقات اجتازت تجربة الزمن، أشار لها الأستاذ الكبير صالح الخلاب، علاقات تمتد إلى الرواد الأوائل، إلى الشهيد الخالد ياسر عرفات، إلى مسعود رجوي، الذين دشنوا درب الحرية ورسموا خارطة الطريق النضالي وكفاح لشعبينا من أجل تحقيق حريتهم وتقرير مصيرهم. أجل إخوتي، إننا نعتز بهذه العلاقة، ونأتي اليوم تأكيداً ووفاءً لما رسم وما دشن وما تم في حينه. ونحن لن ننسى لن ننسى أبداً ما قام به مجاهدي أشرف عندما استشهد ياسر عرفات، رغم خصوصية الألم والمعاناة التي كانوا يعانوها، رغم الواقع الاستثنائي الذي كانوا يعيشوه. كانوا أول من بادر بفتح بيوت عزاء وتقبل العزاء في الشهيد الخالد ياسر عرفات. إننا وفي هذا المقام ندعو مؤسسات الشرعية الدولية وحقوق الإنسان وفي مقدمتها الأمم المتحدة العمل سوياً ضد نشر الطائفية والتمييز على أسس دينية، واعتماد قوانين وتشريعات تمنع التطرف الديني والمذهبي باعتباره جريمة بحق الإنسانية، كما الاحتلالات وكما قهر الشعوب واضطهادها. دعم وإسناد نضالات القوى والمناضلة من أجل الحرية والديمقراطية والعدالة، وتعزيز لجان التضامن على نحو لجنة التضامن العربي الإسلامي التي شكلت مؤخراً، والعمل أيضاً على تشكيل إطار قوي لمواجهة التطرف الديني والطائفي في منطقتنا التي تعاني شتى صنوف القهر والعدوان احتلالاً وتمييزاً وطائفية ومذهبية، كما
ذاك النظام الذي يفاخر بطائفيته المكرسة في دستوره. نعم إخوتي، نتمنى لكم النجاح. سنبقى معكم على درب خدمة نضالكم ونضالنا المشترك من أجل حريتنا واستقلالنا وإشاعة الديمقراطية. شكرا لكم، نتمنى لكم النجاح وإلى الأمام أيها المناضلون.